ماذا أقول؟ الأمر أصبح معقدًا. ليتني لم أقل ما قلته أبدًا. ذكريات لن أنساها يومًا. أجمل لحظات لن تأتي ثانيتان. فبنيت الأسوار حول قلبي الصغير، شيء انكسر والجرح كبير، لكن مهما يصير يوما ما ستعود لنا الحياة، تعود الحياة ونعيش مع بعضنا، ونعترف بخطئنا، فإننا لا نحتمل بعدنا ولن نرضى بفراقنا. افتقدتكما، ليتكما كنتما هنا، ليتنا يجمع شملنا.